بسم الله الرحمن الرحيم. عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن فاطمة الزهراء عليها السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله قال: سمعت فاطمة أنها قالت: دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال: السلام عليك يا فاطمة. فقلت: عليك السلام. قال: إني أجد في بدني ضعفا. فقلت له: أعيذك بالله يا أبتاه من الضعف. فقال: يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به. فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألأ نورا كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله. اللهم صل على محمد وآل محمد. فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن قد أقبل وقال: السلام عليك يا أماه. فقلت: عليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي. فقال: يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جد رسول الله. فقلت: نعم، إن جدك تحت الكساء. فأقبل الحسن نحو الكساء وقال: السلام عليك يا جداه يا رسول الله، أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء؟ فقال: وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب عودي، قد أذنت لك. فدخل معه تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين قد أقبل وقال: السلام عليك يا أماه. فقلت: عليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي. فقال: يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جد رسول الله صلى الله عليه وآله. فقلت: نعم، إن جدك وأخاك تحت الكساء. فدنا الحسين نحو الكساء وقال: السلام عليك يا جداه، السلام عليك يا من اختاره الله، أتأذن لي أن أدخل معكما تحت الكساء؟ فقال: وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي، قد أذنت لك. فدخل معهما تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال: السلام عليك يا بنت رسول الله. فقلت: وعليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين. فقال: يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عمي رسول الله. فقلت: نعم، ها هو مع ولديك تحت الكساء. فأقبل علي نحو الكساء وقال: السلام عليك يا رسول الله، أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال له: وعليك السلام يا أخي ويا وصي وخليفتي وصاحب لوائي، قد أذنت لك. فدخل علي تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. ثم أتيت نحو الكساء وقلت: السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله، أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال: وعليك السلام يا بنتي ويا بضعتي، قد أذنت لك. فدخلت تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ أبي رسول الله بطرفي الكساء
وأومأ بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآله. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي إني ما خلقت سماء مبنيا ولا أرضا مدحيا ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال الأمين جبرائيل يا رب ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال جبرائيل يا رب أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض لأكون معهم سادسا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله. العلي الأعلى يقرئك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله؟ فقال النبي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. اللهم صل على محمد وآل محمد.
فقال علي إذا والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة. فقال النبي ثانيا يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واستفعني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهموم إلا وفرج الله همه إلهي آمين ولا مغموم إلا وكشف الله غمه إلهي آمين ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته إلهي آمين. فقال علي إذا والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إني أسألك بحق محمد وأنت المحمود وبحق علي وأنت الأعلى وبحق فاطمة وأنت فاطر السماوات والأرض وبحق الحسن وأنت المحسن وبحق الحسين وأنت قديم الإحسان وبحق 9 المعصومين من ذرية الحسين عليهم السلام. یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ. الہی تجھے واسطہ اس بی بی کی عظمت کا جس کے دروازے پر کائنات کا سید و سردار پیغمبر جس کے دروازے پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ آ کر سلام کرتے ہو. السلام علیکہ یا اہل بیت نبوہ. ارے جس دروازے پر پیغمبر ختم مرتبہ سلام کرتے ہو, جس دروازے پر شہزادی نے اپنے بابا نبی مکرم کا سلام سنا ہو. عزیزوں تصور کریں جب اسی دروازے پر اس پیغمبر کی آنکھ بند ہونے کے بعد ابھی پیغمبر کا کفن میلا نہیں ہوا, اسی دروازے پر زمانہ اتنا بدل گیا, اس دروازے پر آواز دی گئی زہرا علی کو نکال دو ورنہ ہم گھر کا دروازہ جلا دیں گے. جس دروازے پر سلام دیے گئے ہو ظالموں نے اس دروازے پر آگ لگا دی, اور نہ صرف آگ لگائی بلکہ آگ لگانے کے بعد یہی جلتا دروازہ شہزادی کے پہلو پر گرا دیا گیا. شہزادی کا پہلو شکستہ ہو گیا. شہزادی آواز دیتی ہے بابا میرے بابا میرے بابا بابا میرے بابا. آپ کے بعد آپ کی زہرا پر وہ مصیبتیں ڈھائی گئی, اگر وہ دنوں پر پڑ جاتی تو دن رات کی سیاہی میں بدل جاتے. اللہ میرے اللہ, زہرا بابا کے بعد اتنی مظلومہ کوئی کہنے والا نہ تھا. ارے زہرا کا گھر نہ جلاؤ, یہ بیت نبوت ہے, یہ زہرا پیغمبر کی بیٹی ہے. ارے یہ وہ زہرا ہے جس زہرا کے لیے پیغمبر احترام میں کھڑے ہو جاتے تھے. میرے اللہ تجھے واسطہ اس مظلومہ کا جس کے بابا کے بعد اس پہ طرح طرح کی
مصیبتیں ڈائی گئی۔ میرے اللہ یہ مومنین و مومنات تیری بارگاہ میں دست و دعا ہے، میرے اللہ ان کی دعاؤں کو مستجاب فرما۔ میرے اللہ اگر ان میں کوئی مقروض ہے اس کے قرض کو خزانہ غیبی سے ادا فرما۔ میرے اللہ جو بے اولاد ہے ان مبارک شبوں میں ان کو اولاد صالح عطا فرما۔ میرے اللہ جن گھروں میں بیمار تڑپ رہے ہیں، میرے اللہ یہ مبارک مہینہ یہ مبارک شب ہے، تیری بارگاہ میں دست و دعا ہے، ان کو شفا عطا فرما۔ الہی جو بے روزگار ان کو روزگار عطا فرما، جو برسر روزگار ہے ان کے روزگار میں ترقی عطا فرما۔ الہی ہماری قوم کے جوان جو کاروبار اور کام اور نوکری کی تلاش میں یا پڑھائی میں لگے، الہی ان کو کامیابی عطا فرما۔ الہی جن والدین کے سامنے ان کی اولادوں کے مسائل ہیں، کسی کے سامنے اپنی اولاد کی پڑھائی اور کاروبار، کسی کے سامنے شادی کے مسائل، گھر میں جوان بیٹیاں بیٹھی ہیں، الہی تجھے واسطہ تیرے عز و جلال کا، الہی والدین کو فریضے سے سبکدوش فرما۔ الہی مومنین نہ جانے اس شب میں کیا کیا حاجتیں لیے بیٹھے، الہی ان مومنین کی دعاؤں کو مستجاب فرما۔ الہی ان کو خالی ہاتھ نہ پلٹا۔ الہی تجھے واسطہ محمد و آل محمد کا امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما، اور ہم کو اس لائق بنا کہ ان کے آوان و انصار و غلاموں میں شمار ہو سکے۔